وعشان نستفسر ونعرف تفاصيل أكتر عن هذا المرض هينضم لينا من العاصمة الأردنية عمان الدكتور محمد حسن التراونة رئيس جمعية الرعاية التنفسية الأردنية. أهلا بك معنا يا دكتور. في البداية طبعا بصبح بحضرتك، ولو لو تكلمنا في الأول عن أسباب انتشار السعال الديكي في الفترة الأخيرة ويعني خاصة بين الكبار. أولا سيدتي أتقدم لكم بالشكر الجزيل باسم الجمعية الرعاية التنفسية الأردنية وبصفتي أمين عام لرابطة أطباء الصدرية العرب. أيضا أتقدم لكم بالشكر الجزيل على دوركم الكبير في نشر الوعي الصحي وخصوصا في الأمراض التنفسية. سيدتي، مرض السعال الديكي هو أحد الأمراض التنفسية، وهو عدوى بكتيرية شديدة العدوى تنتقل عن طريق التنفس، وهو من الأمراض التي تم السيطرة عليها بإيجاد تطعيم لهذا المرض. ولكن في الفترة الأخيرة وبسبب تراجع حملات التطعيم بسبب جائحة كورونا أدى ذلك إلى ظهور العديد من الأمراض التي كانت يتم التحكم بها من خلال التطعيم، من ضمنها مرض هذا السعال الديكي، وهو في الغالب ما كانت تشخص الحالات عند الأطفال، ولكن بسبب حاليا ضعف المناعة بسبب انخفاض مستويات التطعيم ظهر عند البالغين وعند الكبار، وهو ما أبلغت عنه مراكز الأمراض والسيطرة عليها في الولايات المتحدة الأمريكية أن هنالك ارتفاع 6 أضعاف عن الأعوام السابقة بالسعال الديكي، والسبب أن هناك تشخيص متأخر لدى الكبار في مرض السعال الديكي مما يؤدي إلى انتشار هذه العدوى البكتيرية. فالمرض يمكن السيطرة عليه بالتطعيم، يمكن تشخيصه مبكرا، ولكن يجب التوعية بهذا المرض وخصوصا في فصل الشتاء الذي ترتفع فيه الإصابة بالعدوى التنفسية. طيب يا دكتور، يعني قلة التطعيم كما ذكرت هي من جعلت هذا الفيروس أو هذا السعال الديكي ينتشر مرة أخرى. إذا هناك توجه من قبل مثلا المنظمات الطبية أن يكون هناك تركيز على مثلا فيروس محدد واكتشافات أخرى وتناسوا الأمراض الفيروسية التي كانت متواجدة قد تتجدد ويكون لديها يعني متمحورات كما تابعنا. لماذا لم يهتمون بوجود تطعيمات مستمرة حتى لا يكون هناك تفاقم لفيروسات لا نستطيع أن نحتويها بالتطعيمات؟ أولا سيدتي، هذه العدوى البكتيرية الناتجة عن الإصابة ببكتيريا السعال الديكي هي مرض موجود وتم السيطرة عليه سابقا بالتطعيمات، لكن في الفترة السابقة كان هنالك تركيز كبير على جائحة كورونا، وكان هنالك إجراءات احترازية ووقائية، وكان هنالك تطعيمات ضد فيروس كورونا، فكانت الغالب أن طغت حملات تطعيم كورونا على الحملات التطعيمية الاعتيادية التي نعطيها للأطفال في دول العالم، مما أدى إلى انخفاض تراكيز هذه الأجسام المضادة في أجسام الناس لهذه البكتيريا، وهذا أدى إلى الانتشار. وأيضا التشخيص المتأخر لهذا المرض يؤدي إلى انتشار هذه العدوى. فنحن نؤكد على أن الطب الوقائي له أهمية كبيرة في الحماية من نقل العدوى، وأيضا التوعية والتثقيف الصحي له أيضا أهمية كبيرة في منع انتشار العدوى. فما تقومون به الآن هو له دور كبير في توعية المجتمع، توعية الكوادر الطبية، تسليط الضوء على أن السعال الديكي لم يختفي، هو موجود في العالم، قد يصيب الكبار، فيجب أن يكون هنالك أيضا برامج من قبل السلطات الصحية في الدول العربية لتشخيص هذا المرض، أيضا منع انتشاره، لأننا نعلم أن الآن فصل شتاء والناس يتواجدون بشكل مكثف في المنازل، واختلاط كبير يؤدي إلى انتشار مثل هذه العدوى. وهو أحد الأمراض التي يمكن تشخيصها ويمكن علاجها إذا شخصت مبكرا، وهي تصيب الكبار، وهي تشبه العدوى التنفسية، أن الأعراض متشابهة كالسعال، العطاس، ارتفاع في درجات الحرارة، آلام في الحلق، لكن ما يميزه هو أن السعال مختلف قليلا، أن نوبات السعال تكون نوبات شديدة متكررة، يحدث في نهاية نوبة السعال صوت شهيق عالي يشبه صوت الديك، ولذلك سمي بالسعال الديكي. ولدرجة أن نوبة السعال شديدة قد تؤدي إلى التقيؤ وقد تؤدي إلى تكسر في الضلوع في بعض الأحيان.
طيب دكتور، يعني المرض ليه تطعيمات من عشرات السنين زي ما كلنا عارفين، يعني إيه سبب ظهوره بقوة في الفترة الحالية يعني رغم تلك اللقاحات؟ أولا سيدتي، أنا لدي 3 تفسيرات لهذا الأمر. التفسير الأول هو أن قد تكون حملات التطعيم لهذا المرض غير كافية، أو تم إيقافها في فترات معينة كما ذكرت أثناء جائحة كورونا، مما أدى إلى انخفاض نسب التطعيم في مناطق معينة. النقطة الثانية التي هي من الممكن أن هنالك سلالات جديدة من البكتيريا ظهرت مقاومة للتطعيمات، يجب أن يكون هنالك تكثيف للأبحاث والدراسات في هذا الأمر. النقطة الثالثة كما ذكرت أن هذا المرض ربما أن هنالك ضعف في التشخيص وتأخر في التشخيص، مما وخصوصا لدى البالغين والكبار، لأننا يعني دائما واعتدنا أن نشخص هذا المرض عند الأطفال وعند المراهقين، أما أن نجده عند الكبار فهو نادر جدا. لذلك قد يكون هنالك تأخر في التشخيص، ومما يؤدي إلى انتشار العدوى، وخصوصا ونحن الآن في فصل الشتاء وانتقال العدوى بشكل سهل بسبب حالات أن الناس يكونون متواجدون في المنازل، وأيضا هنالك ظهور لفيروسات تنفسية أخرى، فقد يتزامن ظهور هذه البكتيريا مع أحد الفيروسات التنفسية التي تؤدي إلى السعال والعطاس، وهو ينتقل عن طريق الرذاذ الخارج من الفم والأنف. طيب يا دكتور، يعني قلة التطعيمات كما تقول التي يعتبر لربما أنها سبب في انتشار كبير وعودة هذا الفيروس، وأيضا التشخيص الخاطئ كما ذكرت. إذن الثغرات التي من المحتمل أن يدخل بها هذا الفيروس إلى الأشخاص بسرعة ولا ينتبهون، وأيضا لماذا يكثر في البلدان الأوروبية؟ ما الذي يختلف في البلدان الأوروبية حتى ينتشر بهذه السرعة هناك بعيدا عن البلدان الأخرى؟ أولا سيدتي، هو نوع من البكتيريا وليس فيروس للتصحيح، وهو ينتشر في كل دول العالم. وربما التقلبات المناخية التي ظهرت في الفترة الأخيرة والتغيرات المناخية والظروف الجوية والازدحام أدى إلى ظهور أمراض في أماكن لم تكن تظهر فيها في الفترات السابقة. فالتغيرات المناخية التي يشهدها العالم غيرت بشكل كبير من خارطة ظهور الأمراض المعدية، وخصوصا الأمراض التنفسية، فأصبحنا نشاهد ظهور بعض الفيروسات في أماكن معينة لم تكن تظهر فيها في هذا الوقت، وأصبحنا نشاهد ظهور بعض الفيروسات مجتمعة أو امتداد الموسم لهذا الفيروس كأن يظهر على ذروتان. فالتغيرات المناخية التي يجب أن يكون هنالك دراسة موسعة، وخصوصا في الوطن العربي، على مدى تأثير التغيرات المناخية على صحة الإنسان وخصوصا صحة الجهاز التنفسي. فلذلك نحن نوجه مراكز البحوث في دول الوطن العربي أن يكون هنالك بحوث متقدمة في هذا المجال تدرس مدى تغيير التغيرات المناخية على صحة الإنسان وخصوصا على صحة الجهاز التنفسي. والتطور والتقدم الذي نشهده وتلوث الهواء الذي نشاهده بسبب التقدم في الصناعات قد يكون له دور كبير في إضعاف المناعة الداخلية لدى الجهاز التنفسي، وأيضا نسب التدخين المرتفعة في دول معينة قد يؤدي إلى ظهور أمراض تنفسية، وقد يؤدي إلى سهولة الإصابة بالعدوى الفيروسية أو العدوى البكتيرية. طيب دكتور، إيه المخاطر اللي ممكن يؤدي لها السعال الديكي وكمان الشخص المصاب بهذا المرض؟ يعني إزاي يقدر يتعامل إن هو يقدر يكون متجنب مخاطر هذا المرض؟ أولا سيدتي، التشخيص المبكر للحالة، فنحن نقول دائما أنه إذا كان هنالك تشخيص مبكر يكون العلاج سهل وصحيح. فلذلك هنالك بعض الأعراض والعلامات التحذيرية التي قد تدل الناس أو الأشخاص أو الأسرة على أن هذا الشخص بحاجة إلى مراجعة الطبيب، وهذا يدل على أن هنالك التهاب رئوي حدث، يعني الجهاز التنفسي السفلي قد تأثر وليس فقط الجهاز التنفسي العلوي، كآلام شديدة في الصدر، نوبات سعال متكررة قد يرافقها نفث دموي، ميول الشفاه أو الأطراف إلى اللون الأزرق، وأيضا قد يحدث حالة من الجفاف لدى الأطفال. فهذه تستدعي مراجعة الطبيب المختص للتشخيص الدقيق والعلاج المناسب، لأنه ذلك قد يدل على حدوث التهاب رئوي قد يؤدي إلى مضاعفات.
يعتبر دكتور يعني دعوات اليقظة والتطعيم بسبب انتشار الفيروسات والمتمحورات لديها أول بكتيريا كما ذكرت. أشكرك، كنت معنا الدكتور محمد حسن الطراونة من العاصمة الأردنية رئيس جمعية الرعاية التنفسية الأردنية. شكرا على هذه المشاركة.